بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني السلام عليكم. فما من الزملاء معناتها وخيان يسألوا على، فما اللي يحب يحل حانوت معناتها جديد باش يخدم فيه، يسأل على الضروريات نتاع أدوات العمل les outils معناتها باش نوريه ضروري ضروري، معناها كي يبدا الواحد عنده المعون ينجم يخدم بالكدا. وشنو ضروري نشاهدوا معناتها هذه تو اللوحة متاعنا كيفاش مزينة بالمعون. الضروري ضروري، قلنا ضروري انه ال clé à fourche، ال clés هذوما لازم يكون موجودين من ال 8، من 7 حتى ل 32، 34، 36. عندنا مفاتح البوجي، عندنا على الاقل زوج انواع نتاع مفاتح، ثلاثة انواع. به عندنا به ال brosse، عندنا المقص، عندنا ال clés هذوما clés C-pont اللي هما هذا ضروريين. عندنا تورنيفيسات بانواعهم، مبرد ما فيها باس يعاوننا، تورنيفيسات. عندنا les pinces، ال pinces هذوما pince plate، pince universelle، pince borne، pince bec rond، pince circlips intérieur extérieur، pince ressort، pince étau ضروري. عندنا ال clé molette ضرورية، صغيرة كبيرة، واحدة صغيرة واحدة كبيرة. عندنا ال clé mixte هذوما ضروريين. عندنا la pipe من 32، من 32 حتى ل7، نستعملوهم برشا ضروريين. باهي عندنا المنقلة، المنقلة ضرورية، l'étau هذه ضرورية. باهي واللي يحب يعمل يجم باش يدريسي فورجة ولا حاجة يعمل منقلة كبيرة، يعني منقلة يكفي صغيرة باش يخدم بيها، يشد بيها حاجة يضربها باش يكبس على قطعة معينة. به عندنا chignole ضرورية، عندنا disqueuse ضرورية، عندنا ال fer à souder ضروري. ويجم الواحد يبدا بشوية، أما هذوما مستحسن يبداو بيهم، يبدا عنده. عندنا des arrache، les arraches معناتها يجم يستعمل حتى معناتها bloc moteur، moto bécane Peugeot يستعمل. عندنا spirit وعندنا ال Typhoon، عندنا الفرزة les pointeaux هذوما يستعملهم، يعمل كروشي كيما اللي عملناه وريتهولكم. كروشي هذا باش يشد بيه l'embrayage arrière، كيف كيف هذا يجم يصنع وصنعناه قبل هكا هبطناه على ال page. هذا باش يشد الكورونا البرانية نتاع l'embrayage. عندنا l'arrache بزوج صوابع ولا بثلاثة صوابع زاد هذاك. به قلنا visseuse كان ينجم زاد يعملها باهية، يستعملها حاجة ما تنفهمش ضو بلاصة بعيدة باش تزرب. به عندنا jet canne، فما شكون يحب يراه المعون اللي عندي. عندنا jet canne، مفتح بوجي قلنا. به عندنا chargeur batterie ضروري. عندنا ال poste à souder، poste à souder، poste à souder ضروري. خدمتنا علاش خدمتنا صعيبة شوية، مش كيما ميكانيك السيارات. ميكانيك السيارات ما نتطلبش برشا معاهم. علاش؟ على خاطر ميكانيك السيارات كل حاجة معناتها ما يخدمهاش، ما يخدم كان ميكانيك، ما يخدمش électricité، électronique، rectif. احنا هنا mécanicien تاع السيارات يجي client يقول له برا rectif، برا électricien، برا les tourneurs، برا لي العجال، برا les tôliers. معناتها واحنا الخدمة هذه نتاعنا تتطلب كل شيء. ال métrix ضرورية باش نخدمو بيها، واللي ما عندوش métrix ولا testeur يجم يعمل testeur هذيا يخدم بيها. احنا التاروات انواع واشكال، لازم عنده تاروات باش ينجم يخدم بيهم. تنقب ينقب نقبة باش يخرج boulon يلزمو ال soudure، باش يعمل نقبة ويعمل tarot في سيلاندر، في culasse، في carter. هذوما ضروريات ما يخدمهمش mécanicien تاع الكراهب يقول له برا امشي هز ال tourneur. احنا على بلاصه كل شيء نعملوه احنا، على هذاك خدمتنا صعيبه تتطلب برشا معون. ال compresseur، compresseur زاد ضروري. compresseur اللي ما عندوش يعمل compresseur كبير يعمل compresseur صغير. ال compresseur ضروري. عندنا المولة نتاع الحيط هذيا زادة كيف كيف ضرورية، تسهل لنا الخدمة. النظام يبدا واحد منظم عنده المعاون، يجم يخدم بالقدا ويخدم مرتاح à l'aise. pied à coulisse، ال pied à coulisse كيف كيف، pied à coulisse يستعملها باش يكيل بها البيستون قد كبرو، يكيل بها اي حاجة، axe، boulon. عندك jet cale زاد قلنا لازم يكون موجود. المنشار، clé à molette صغيرة، clé à molette كبيرة، clé à griffe، clé à griffe، معناها هذوما به. هاو عندنا النظام زاد في الخدمة، كيفاش لازم يكون فما نظام في الخدمة، كل شيء يعمل له صندوق يحط فيه. هاو عندنا les arraches لهنا مع اشكال، عندنا البولتات هذوما، عندنا les broches ندقو بيه، عندنا جعب ندقو بيهم زاد كعبة roulement انواع اشكال، عندنا ال clé à douille، les cliquets هذايا دويات يعملهم طاسة وحدهم، يبدا منظم كل شيء بنظام. قلنا كيف كيف زاد يبدا يعمل شوية تيص كل طاسة من اللون، باش معناتها كيف يقول للصانع ولا حاجة مثل يعقلها، طاسة بولونات ولا rondelles ولا حاجة ولا des écrous، يعقلها ال couleur نتاعها شنو. مثلا عندنا هذه vis Parker، عندنا هذوما les boulons 6 8 10 4 5، عندنا boulon 17، عندنا 5 و 4 و 3، عندنا ال rondelles، عندنا les écrous الكبار، عندنا هذوما boulon 18، عندنا هذوما 6، عندنا gougeonnettes، عندنا مثلا اي ressort منوع نحطوه في بلاصة في طاستو. النظام يعطي شيء الخدمة، النظام يجب الواحد يخدم مرتاح، حتى المتر نستعملوه، احيانا ميزان ما نستعملوه، visseuse باه تسهل لنا الخدمة. اي حاجة بزيد قطعة معون نجمو نخدمو بيها. الطاولة تكون صحيحة نجمو نعملوها بني، نجمو نعملوها حديد، نعملوها لوح، اللوح يكون صحيح مدرية، نقسموها في ثلاثة، نعملو لها ساقين حصيلو. قلنا شنيون ولا chargeur batterie. باه نزيدو نوريكم المنظر من بعيد. voilà عندنا casier نعملو قجرات ما فيها باس، كيما هنا عندنا القجر هذايا تفرج عندنا فيه les alisoirs، ماهمش ضروري ضروري هذوما نخدمو بيهم احنا القدم في الصنعة عندنا منهم، عندنا les alisoirs هذوما نخدمو بيهم باش تبدا النقبة معناتها نظيفة. بعد ما نعملو النقبة نخدمو بال alisoir. به تو ان شاء الله كان فما حاجة تو نضيفوها.